واش كانوجو اوكوريشيماس او صديقه للكراء كيستحق نتفرج فيه؟ الجواب في قل من دقيقة ونص. هذه القصة ديال كينوشيتا كازويا، شاب كيقرا في الجامعه، غادي يتفارق مع صاحبته بعد علاقة حب دامت لمدة قصيره. غادي تهشموا ليه اذا المشاعر ديالو، وباش ينسى الحزن اللي هو فيه غادي يقرر انه يكري صديقه لبضع ساعات سميتها ميزوهارا شيزورو. هذه الخدمة المعروفة في اليابان كتمكن الشخص انه يعيش التجربة ديال الحب الافلاطوني، اي ماشي رومانسي وماشي جنسي، لمدة محدودة ومقابل اجره. ولكن غادي تعوص القضية عنده ملي غادي يكذب كازويا على الاصدقاء والاسرة ديالو ويدعي ان شيزورو صاحبته ديال بصح، وغادي تكفس الامور اكثر ملي غادي يبانوا عنده مشاعر جديدة من جهتها. هذا الانمي ممتع ومسلي، جوده الرسم والتحريك عالية، الموسيقى والدبلجه في المستوى، ولكن شخصية البطل وردود الفعل ديالو كتعصب. اما الافراط في الايتشي بمقاطع كيبانوا فيها الاجساد ديال الشخصيات الانثوية عريانه نسبيا ممكن تنفر عدد من المشاهدين. المهم نعطيه انا شخصيا 3.5 على 5، ونقول انه يستاهل الا بغيتي سلسلة فيها شوية ديال الهاريم، شوية ديال الرومانسية وبزاف ديال الضحك، في انتظار الموسم الرابع.